دونك دابا غنمشيو نشوفو الجزء ديال الميكانيك. دونك غادي نديرو دراسة ديال حركة جسم على الجزء ا بي. دونك غادي نرسم اولا الشكل، شوفو كيفاش غادي نديرو الاسقاطات. هذا المحور اكس وهذا المحور ايكغيك. دونك انا عندي السطح مائل دونك هذه في الحركة المائلة هذا هو إيكغيك وهذا راه هو إكس. مزيان، وعندي هذاك المتزحلق نمثلو على هذا الشكل. دونك سيدي هذا السؤال الأول بتطبيق قانون الثاني نيوتن بأن تعبير المعادلة التفاضلية يحققها الأفصول يكتب على الشكل التالي. دونك حنا بغينا هذاك الشكل نوصلو ليه. مزيان، دونك هذاك الجسم اس غادي بدون، هذا هو الجسم اس غادي بدون سرعة بدئية. مزيان، ننطلق من نقطة ا. دونك هذه النقطة ا، هذه النقطة ب. مزيان، دونك هنايا باش غادي نطبقو القانون الثاني راه ساهلة. اولا خاصنا نشوفو المجموعة المدروسة والجسم اس. دونك هنايا السؤال الاول المجموعة المدروسة جسم اس. مزيان، من بعد القوة اللي عندي بي وزن جسم اس، وعندي ار تأثير السطح. صافي هادشي اللي كاين، هو الراسو تيتحرج، يعني مكاينش شي قوة أخرى اللي كتأثر عليه. دونك هنايا قالك بالنسبة للمستوى الأفقي تتم الحركة على مستوى أ بي باحتكاك مكافئ للقوة ثابتة اف. دونك هنا كاين الاحتكاك. دونك غادي نرسمو ار، ها هي بعدا بي. دائما رأسية نحو الأسفل. وبالنسبة للآر عندها مركبتين، وحدة منظمية وحدة مماسية. دونك هذه المجموع ديالهم، هذه ار، هذه ار ان، وهذه اف، قوة ديال الاحتكاك. دونك المجموع ديالهم هو اللي كيعطيني ار. دونك عكس منحى الحركة لأنه تأثير ديال السطح باحتكاك. مزيان، دونك قالك دابا غادي نمشيو نديرو تطبيق القانون الثاني. دونك بتطبيق قانون ثاني لنيوتن. شنو كيقولك هاد القانون؟ مجموع القوى الخارجية، هاهي مجموع القوى الخارجية كيساوي الكتلة في التسارع، متجه التسارع شا. دونك اجي، دونك شنو هما القوى اللي عندي دابا انا هنايا؟ عندي بي بلس ار كتساوي لي ام اش. مزيان، دونك هما شنو باغين ان هاد اش هادي ردوها مشتقة الثاني ديال اكس. دونك حنا غادي نديرو الاسقاط على المحور ديال ا اكس اللي كاين هنايا هاد الاتجاه. مزيان، لان دابا هنا مورفين نتوما او هنا عطاونا ا، هاي ا. دونك بالاسقاط على المحور ا اكس شنو غادي نلقاو؟ شوفوا معايا دابا هنا بالنسبة للقوة ديال بي تلاحظوا معايا هنا كاينه واحد الزاوية الفا، راه هي هاد الزاوية اللي غتولي عندي هنا ما بين بي وما بين ار.
دونك هنايا هاي ألفا. مزيان. دونك دابا بالاسقاط قلنا بي دابا الا بغيتي تسقطها دونك كاينه الطريقه انني الا مشيت مع اكس كنلاحظ انني غادي نستعمل السينوس ما غاديش نستعمل الكوسينوس. الا زدت على الزاويه غادي نستعمل الكوسينوس، ما زدتش على الزاويه غادي نستعمل السينوس. دونك هنايا غادي تكون عندي بي سينوس الفا. بينما اغ عندها جوج، كاينه هذه عموديه اغ ان على اكس دونك ما غاديش الاسقاط ديالها صفر، والاخرى عندها العكس منحى ديال اكس دونك ناقص اف، وهادشي كيساوي ام. وهذه غادي نبدلها باش بالمشتق الثاني ديال موضع اكس دونك دي او كاري ديال اكس على دي تي او كاري دائما. دونك هما التعبير اللي باغيين هذا بوحدو، دونك انا خصني نقسم هادشي كامل على اش على ام ونعوض بي باش بام في جي كنا كنعرفوها. دونك دابا هنايا ديريفي اكس على دي تي او كاري تساوي دونك هادي ام في جي ناقص اف باردون السينوس بعدا ناقص اف الكل على ام. دونك دي اكس تي او كاري دي اكس على دي تي او كاري غنفرق المقام دونك هنا غتبقى ليا غير جي سينوس الفا ولا ناقص اف على ام. وانا خرجت داك التعبير اللي طالبين مني. السؤال الثاني قالك اكتب المعادلة الزمنية. المعادلة الزمنية هي اكس دو تي كتساوي واحد على جوج ا تي او كاري بلوس في، هنا عندي نقطة ا في ا تي بلوس اكس ا بصفة عامة في زيرو اكس زيرو على حسب اللي عندك. نعلم أن اش قلنا دابا في التمرين أنا عندي هاد الجسم رسمناه بدون سرعة بدئية من النقطة أ، يعني هاد النقطة أ هي البوان دو ديبار يعني إكس أ زيرو، وبدون سرعة بدئية يعني في أ ديالها زيرو. هنا في أ كتساوي صفر متر باغ سكوند و إكس أ كتساوي تا هي صفر. دونك هنايا بجوجهم مكاينينش، وبالتالي شنو غيبقى ليا كمعادلة زمنية؟ واحد على جوج أ تي أو كاري. دونك هذه هي المعادلة الزمنية اللي غتبقى ليا. ساهل. دابا غندوزو السؤال الموالي هو السؤال رقم 3. السؤال 3 عطاوني واحد الشكل وقال لك باستعمال من الشكل خرج ليا تسارع أ ثم قوة الاحتكاك. دونك هادي 3 ألف 3 واحد. الشكل اللي عطاوني هو هذا، دونك نرسمو. على شكل دالة خطية تمر من أصل المال. دونك تي أو كاري بالسكوند أو كاري، وهنا عطاوني إكس يعني الموضع بالمتر، عطاوني هنا واحد جوج 3 إلى غير ذلك. دونك هنا بما أنها دالة خطية وأنا عندي دابا إلا خرجت إكس ها هي، دونك هذه الدالة ديالي كتكتب على هذا الشكل إكس يساوي ك تي أو كاري، هذا هو المعامل الموجه. مزيان. دونك إلا بغيتي ك شنو خاصك دير؟ هو إكس على تي أو كاري وتاخد نقطة لأنها تمر من أصل المعلم بلا ما تاخد جوج نقاط، راه نقطة وحدة لأن الصفر كاين. دونك ناخدو إلا شفتو في الشكل مزيان غادي تلقاو أن خدو اللي بغيتو نتومايا. هاد
واحد، هادي ديال سكوند جات مع واحد ونص تقريبا. هاد النقطة هادي فيها واحد ونص متر مع واحد ثانية أس 2. مزيان. دونك هادي غتعطيني 1.5 متر باغ سكوند كاري. دابا رجع معايا للمعادلة اللي عندي. دونك شوفوا معايا مليح، إكس كتساوي 1/2 تي أو كاري. حنا دابا بغينا نخرجو تسارع إذا هاي تي أو كاري كاينة، إكس كاينة، إذا هاد كا راه هي 1/2 تي. دونك دابا عندي كا راه كتساوي 1/2 ومنه اش كتساوي ليا هي 2 كا. إذا درتي تطبيق على هادي غتعطيك 2 في 1.5 هي 3 متر باغ سكوند كاري. وهذا جبت التسارع مبيانيا من الشكل. مزيان. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال الموالي اللي هو استنتج شدة قوة الاحتكاك. دونك دابا باش نستنتجو شدة قوة الاحتكاك نرجعو لاش المعادلة القانون الثاني ديال نيوتن. هذا السؤال 3 شدة الاحتكاك. مزيان. دونك هنايا رجعتو معايا المعادلة، غادي نلقى انه كان عندي قلنا بي سينوس الفا ناقص اف كتساوي ان ا. دابا ا ولات عندنا وحنا بغينا نجبدو اف. دونك اف نديها للطرف الاخر و ام ان نردها للطرف الاخر. دونك كتولي عندي اف كتساوي بي سينوس الفا ناقص ام ا. مزيان. ايوا نعوضو، هادي راه هي ام في جي سينوس الفا موان ام ا. عندي ام في الطرفين نعمل بها جي سينوس الفا ناقص ا ونعوض. الكتلة عطاولي 2، دونك 2 كيلوغرام نخليو كيلوغرام. جي عطاولينا هي 10 مبدلاش. سينوس الزاوية عطاوني 30 والتسارع على خرج لينا 3. دونك نحسبو هادي في الكالكول نشوفو شحال غادي تعطينا. دونك قلنا 2 - 10 سينوس 30 ناقص 3 عطاتني 4. دونك 4 نيوتن. هذه هي شدة قوة الاحتكاك. دونك دابا غادي ندوزو السؤال الموالي اللي هو السؤال رقم 4. بغاو نجبد قيمة السرعة عند مرور المضاد بي. دونك السرعة في بي. دونك انا شنو عندي هنايا قبل؟ دونك انا الا بغيتي في بي راه هي الاشتقاق ديال الموضع ديال اكس بي. دونك اكس بي منين غنجبدو حنايا؟ من القطعة اللي عندي لدينا بي. شنو هي اكس بي ناقص اكس ا حتى شيش. مزيان. دونك دابا حنايا هاد ا اش قلنا راه هو صفر لانه في الاصل
ما عنديش، اذا بقات لي ا بي راه هي اكس بي. مزيان. وشنو هي الاكس بي؟ يعني هي واحد من المعادله الزمنيه اللي جبدنا قبيله، هي واحد على جوج ا تي بي، يعني في اللحظه ديال تي بي غادي نجبد اكس بي. دونك دابا هنايا الخطوه الاولى هي نمشي نحدد بعدا شنو هي هذيك تي بي اللحظه. دونك شنو قلنا قبيله؟ الا بغيتي دابا انت عندك دابا هنايا ا بي مسافه، الا بغيتي تردها السرعه يعني خصك ديرها الشقاق، ها هي في بي اش كتساوي؟ هي دي اكس ديال بي على دي تي. اذا ها هو اكس، غادي نمشيو نشقوه جوج تهود لتحت. مزيان. تمشي مع واحد على جوج وتبقى ليا هنايا ا تي بي. مزيان. دونك من هنايا انا غادي نجبد تي بي اش كتساوي؟ هي في بي على ا. دونك انا جبت تي بي. دونك دابا عاد نرجع ونعوضها هنايا باش نخرجو ا بي. دونك دابا انا ولاو عندي جوج مجاهيل، دونك في بي و تي بي، وانا باغي في بي ولكن باقي ناقصاني تي بي. غادي نعوض القيمه ديال تي بي اللي فيها في بي فاش؟ في القطعه ا بي باش نقدر نجبد في بي. عاد تتبع معايا بشويه. دونك كنا قلنا جبدنا تي بي، دابا غادي نرجع لعند ا بي. دونك عندي ا بي اش كتساوي؟ قلنا كتساوي واحد على جوج ا تي بي او كاري، غادي نعوضها في بي على ا باش نتخلصو حنايا من هاد تي بي. دونك غتولي عندي هنايا في بي على ا والكل أس 2. دونك هنا كتلاحظوا معايا عندي ا هنايا وهنا ا أس 2. دونك غادي ندير عملية ديال اختزال. مزيان. دونك هنايا تبقى عندي هنايا غير في بي او كاري على جوج ا. دونك هادي هي ا بي. مزيان. ا بي راه عندي المسافة القيمة ديالها عندي جوج راه كنعرفها، ونجبد دابايا في بي. دونك من هنايا في بي ديالي او كاري كتساوي ليا جوج ا بي، ونحيدو الأس تولي عندي في بي كتساوي جذر جوج ا بي. دونك دابا انا تطبيق عددي جذر جوج هي 3 و بي عطاوها لينا في التمرين هي 6 ديال الامتار. دونك غادي نحسبوها ونشوفو شحال تخرج لينا في بي ديالنا. دونك قلت عندي جذر ديال جوج في 3 في 6، دونك خرجت لي 6. دونك هي 6 متر باغ سكوند. وانا جبت السرعة ديالي في اللحظة بي. مزيان. دونك الله يرضيكم باش متدوخوش هنايا راه ساهلة جدا. انطلقت من اش؟ انطلقت من مسافة ا بي راه كتساوي اكس بي ناقص اكس ا. هذا كنعرفو احداثيات اكس ا كنعرفو من المعطيات انه صفر، وبالتالي بقات عندي اكس بي كتساوي واحد على جوج ا تي بي او كاري. ملي جبت هادي جبت من المعادلة الزمنية، لأن هذا إكس المعادلة الزمنية ديالي هي واحد على جوج ا تي بي أو كاري. دابا المشكل ا بي كنعرفو ناقصاني تي بي. مزيان. دونك تي بي غادي نمشي نجيبها أنا من العلاقة ديال السرعة لي نورمالمون خصني نحسب بها، هي السرعة ديالي كتساوي الاشتقاق ديال إكس بي على دي تي اللي هي ا تي بي. كنبقى راسي باقي واحد ثاني في ديك تي بي، غير هو دابا ولا عندي التعبير ديالها اللي هو تي بي كيساوي في بي على ا. غنشد دابا هاد التعبير ديالي ونعوضو هنايا. شوف
دونك من عوضت هنا ولات عندي أ بي كتساوي 1 على 2 أ، وهاديك التابع هو تا في بي على أ الكل أس 2. دونك دابا هنايا شديت هاد أ مع أ أس 2 تختازلو، بقات عندي في بي أو كاري الفوق، جوج هاي في بلاصتها، و أ مع كاينة أس 2 وهنا وحدة أ تختازلو لي بقات لي غير وحدة أ. دونك أنا كنقلب على في بي، دونك غادي ندي هاد جوج أ للطرف الآخر، دونك ولات عندي جوج أ بي، درت الجذر، درت التعويض، وخرجت ليا 5 متر باغ سكوند. مزيان. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال الأخير اللي هو ديال أوجد شدة التي يطبقها المستوى المائل على الجسم ثم استنتج معامل احتكاك. يعني بغاونا نجبدو نقلبو على اغ، القوة اغ اللي حسبنا هنايا، حتى انا دابا يلاه عندي اف، باقا ناقصني اغ ان، يعني بما بغاو تجبد اغ ومن تالي تجبد معامل الاحتكاك. دونك شوفو كيفاش غنديرها. دونك هذا كاين السؤال رقم 4. السؤال 5. شدة القوة اغ. كنعرفو حنا اغ اش كتساوي، راه هي اغ كقوة هي اغ ان زائد اغ تي اللي هي اف صغيرة. دونك الا بغيتي اغ راه هي الجذر ديال اش، ديال اغ ان او كاري زائد اف او كاري، اف هي اغ تي. دابا تا اف عندك ولكن اغ ان ما عندكش، دونك اولا نحدد قيمة اغ ان. كيف كتلاحظوا معايا اغ ان هاي عندي في الشكل، هي هادي اللي هي عمودية على اكس، دونك خصني ندير الاسقاط على المحور ا ايكغيك. دونك بالاسقاط على المحور ا ايكغيك نجد اش غادي نلقاو. شوفوا دابا الاسقاط اللي غادي نديرو ديال العلاقة اللي عندي بي. دابا درتي الاسقاط على إيكغيك انت غدوز على الفا، وبالتالي انا غنستعمل كوس، ولكن إيكغيك طالع الفوق و بي معودة لتحت، دونك غادي ناقص، يعني ناقص بي كوس الفا. كتلاحظوا ان اغ ان كاينه مزيان، اذا زائد اغ ان لانها موجبه غادا مع إيكغيك، بينما هاد اف راه عموديه على إيكغيك، اذا هنايا عموديه عليه يعني زيرو اسقاط ديالها ما كايناش، والتسارع كاين في الاتجاه هو عمودي على إيكغيك، يعني كيساوي عندي صفر ما بقاش. وبالتالي من هنايا غادي نخرج الاغ ان اش كتساوي هي بي كوس الفا، و بي هي راه ام في جي، ام جي كوس الفا. وندير تطبيق العددي ديالي اللي هو كيساوي جد هنايا ام قلنا جوج، ياك جوج كيلوغرام في 10 والكوس ديال 30. نحسبوها نشوف شحال تعطيني، هي 20 كوس 30 هي عطاتني 17.32 17.32 نيوتن. دونك هادي هي اف ان. دابا غنشد هاد اف ان ونعوضها فاش في القيمة ديالها في الاخ. دونك دابا انا باغي نجبد اخ كتساوي جذر ديال 17.32 الكل أس 2 زائد اف. اف يلا كنا خرجناها هي 4 نيوتن، دونك 4 أس 2 ونعاود نحسب ونشوف شحال غيعطيني. دونك الجذر ديال 17.32 أس 2 زائد 4 أس 2 زائد 4 أس 2
دونك عطاتني 17.77 17.77 نيوتن. أنا خرجت R اللي مطلوبة مني. مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو معامل الاحتكاك. معامل الاحتكاك عنده قاعدة ديالو. اش كتقول لنا هاد القاعدة هادي؟ كتقول لك هي R تي على Rn أو F على Rn. راه R تي راه هي F معامل. دونك غادي نديرو تطبيق عددي ك اش كيساوي عندي. يلا خرجنا F هي 4 نيوتن و Rn راه هي 17.77 نيوتن. إذا نحسبو نشوفو شحال تعطيني. دونك 4 مقسومة على 17.77 خرجت ليا 0.22. كلا تخرج لي فاصلة 23. المهم أنا درت غير 22. دونك هذا بدون وحدة معامل لأن نيوتن كيمشي على نيوتن. وكتبقى ليا كا كتساوي 0.22. هذا هو معامل الاحتكاك وانا خرجتو. دونك نعاود قلت هنايا شدة القوة ديال R هذه هي العلاقة ديالها بالمتجهات هنا بالقيمة ديال الشدة. دونك خاصني Rn بشدة الإسقاط. ها نتوما شوفو معايا الإسقاط راه يبان لك مزيان. عندي دابا Rn مع Y هاهي خرجت موجبة. بي السهم ديال العكس مع Y دونك ناقص. ودزت على الزاوية دونك عندي الكوس. دونك هنايا ناقص بي كوس. وعوضت وحسبت لقيتها 17.32. حطيتها في الجدر باش نخرج R. دونك R خرجت ليا 17.77. ثم مشيت لمعامل الاحتكاك العلاقة ديالو هو خارج القسمة ديال الشدة ديال الاحتكاك R تي ولا F على Rn. دونك ملي قسمتها خرجت ليا 0.22. هذا هو معامل الاحتكاك. وبالتالي كنكونو سالينا جزء ديال الميكانيك وسالينا الامتحان أو تصحيح الامتحان التجريبي كامل. دونك كنشكركم على المتابعة ديالكم. نتلاقاو إن شاء الله في امتحانات أخرى وحصص آخر. أعانكم الله ووفقكم الله. شكرا.